هذا راح يكون عيدنا قريب ان شاء الله، كلش. ان شاء الله يا ربي. سعيدة. ايوه، ايامك. صحة وسلامة على جميع. عليك ان شاء الله. منين طلعت لنا؟ منين جيتنا؟ شلون دخلت؟ صفقوله صفقوله، okay. شلونكم؟ كل عام وانت بخير. من ان شاء الله الصحة والسلامة. صحة وسلامة ان شاء الله، كل عام وانتم بخير والعراقيين جميعا بخير. ايش تشتغل؟ شنو شغلك؟ اسمك؟ والله اشتغل، انا اسمي حاضر العراقي. اسمك حاضر يعني العراقي؟ اسمي حاضر بس اللقب العراقي. بس حلو اسمك حاضر. ايه، شلون انا حاضر في كل الاماكن. شلون هسه حضرت وجيتنا هنا؟ صدق حاضر انت. إيه. تفضل عمو، كون موجود بالكادر. زين. اشتغل ب coffee shop والله، هذا بشارع التجاري. لا والله، على طلبات المواطنين. على الكاشير. ايه. طلبات المواطنين، okay. إيه. حلوة، صفقوا له مرة ثانية. زين، حلو، هاي عندك جمهور وايد يصورون. جمهور هذا مو وياك. واي، هاي التليفونات كلها مشتغله على لا ما شاء الله، وانا والله الناس كلها تحبني. تحبك. إيه والله، وادعي لهم ان شاء الله بالخير والسعادة ان شاء الله. امين يا رب، ان شاء الله تبقى الابتسامة في وجوه المواطن. امين يا رب. والمواطن اخاف تزعل المواطن اهم بشكل عام. زين. إيه. انا دا اسمع انه صوتك حلو، دا يغششوني من هنا، دا يقولون صوتك حلو. بدك تسمعنا شيء، صدق صوتك حلو؟ والله اني في الوقت الحالي يعني صار لي ب6 ساعات مشغول يعني بالشغل وصور الجمهور يعني هواي. جمهور. دا اقول بعد تليفون. انا ما اقدر امشي وحدي بالشارع. الله عليك. والله ما اقدر. صدق لو شنو؟ اي والله صحيح. زين. فدخت شوية، يعني ما ظل عندي تفكير. شلون دخلت هنا؟ بدك تخلص من ذول الناس ودخلت هنا؟ ايه، دخلت هنا، قلت بلكت ما الحشد، التحشد الشعبي، المواطنين هسه الملتم عليك. هاي للعالم الملتمة عليها. إيه؟ هسه بلكي تخلص من عندهم. اي، هسه يعني شلون راح تطلعون انتم؟ غير تدون طريق تطلعون. زين، احنا نريد نشوف انه صوتك هالقد حلو بحيث هالقد عندك جمهور، نريدك تسمعنا اياه. أنا بس عندي يعني حكي مثلا. اي قول. نكت، غير سوالف اوليه. لا، شلون جاك هذا الجمهور؟ هذا الجمهور جاني عبن حظي اقشر. okay، انت شو تقولون؟ صوته حلو لو لا؟ سامعين؟ لا، سامعيني احكي يعني حكي. لا يعني صدق صوته حلو لو لا؟ بس مو قناء، مو قناء، يعني مثل على تقولين مثل شكل تمثيل. يلا مثلنا. القاص. اي، مثلنا، سوي لنا لغز وتمثلنا. امثل واني قابل كنت العب جمباستيك. غير انت تقول اني امثل، مثلنا. اي، مو اني الحكي مالي شوية. ايش مدريني؟ يلا، شو تريد تسوي؟ نكتة. الحكي مالي اذا يطلع بالتلفزيون ما يواجه. لا، اريد نكته، okay، اريد نكتة من عندك. نكتة. اريد شيء، ايه. اي، انا شو افكاري سلسلة افكاري تلخبطت. لا لا، هسه في الوقت الحالي. راح ترجع لك. لا، وين ترجع لي والكتلة الحرارية دزونا اياها من الهند؟ زين، هسه احنا نريد نغير جو. إيه؟ okay، بمناسبة العيد ونريد نسمع من عندك شيء حلو، ايش راح تسمعنا او ايش راح تسوي لنا؟ الخباز يا اخوي، هاي غير بزمان قبل. كان اني كبرت العائلة ورحمت الشايب الله يرحمه. الله يرحمه. قبل ما الله خذ امانته كان معتز بيه. قبل يجي ولد يعني يعتزون بيه، هلا يفرحون بيه. فالريوق خباز والغدا خباز والعشاء خباز، ثلاث وجبات خباز، ويوصي بي دار كبرة العائلة باكر يكبر ويفيدنا، يفيدني واعتزوا بي. هذا ابويا يوصي بهن علي. ويوميا جايبين لي صحن هالخباز ثلاث وجبات. اخر شيء هو قاعد يمي عنده باكوره. قال يابا، باكوره هاي توجع عليها. ها، باكوره، اي. قال يابا سم سم تا تشبع. قلت له يابا الا اني اسمي، هو الشيطان ياكل خباز؟ اني ما اسمي، ما الشيطان ما يروح ياكل بهالمطاعم قوزي تكه كباب، ما ياكل الخباز، خباز مو صاير بالديان بالحويان ما يروح ياكله. ويميطني بالخيزرانه بخيط رقبتي انه مفطس، ظليت بالنص ساعة فاقد الوعي. هاي عود انت المدلل. عوداني المدلل، كسر رقبتي. مو صفقوا له، صفقوا له. مو يريدني اسمي، هو الشيطان ما ياكل الخباز الا يستوي يجيبوا لي يلا ياكل. المدلل والكبير مال العائلة وتديرون بالكم. لا والله، هو دراني راح انا.